يا هلا يا هلا. قاعد انزل سنابات شاي واكل حداق، يعني العادية، السنابات العادية. وهذا شب علي مسجات، شنو هذا؟ منو هذا؟ ولا الشيخ نك، هذا اسمه الشيخ، بس شيخ. زين، ايش دراني انا شيخ ولا لا؟ مو معناته يعني شيخ دين، لانه كاتب معالج روحاني. شو يعالج؟ جلب الحبيب للزواج. انا جالبك، انا سنابي جلبك بعد يعني منو بتجلب؟ لا وحبيب شرط، الحين اكو حبيب فاضي عشان انت تاخذه. كل حبيب لاهي بيجلب لك حبيب، لا وحق زواج بعد. يعني معدد. اجوبة الثانية، رد المطلقة إلى بيتها. رادة بيتها أكيد، يعني وين بتروح؟ تروح بيت أهلها. وين بتردها؟ عند زوجها؟ هي مفتكة منه. زين، أقنعت أنا ترد. زين، والله الزوج شايفك جايبها، بيلعن خيرك الخير بعد، لأنه مطلقها وراده ويا واحد. يفهمنا شلون بتردها. شنو بعد؟ علاج السحر. السحر ما يتعالج، السحر فك السحر. شو تعالج انت؟ شاري امراي شكله. ما يتعالج السحر. والحسد، اي ترى هم يوهمونكم ان انت محسود، ان انت صايبتك عين، يشوفك قاعد مغلق ولا حايشك اكتئاب ولا شيء، يقول ترى انت محسود. الرجال قاعد يفكر يبقى مطلوب، ولده مفصول بالثانوية، ما عنده فلوس حق جراج حق سيارته يصلح سيارته، عليه مخالفات، حوسه، اكيد بيقعد مخلق. تي انت وتزيد تقول له محسود، مو محسود، هو متبهذل. هذا يسمونه علاج البهذله، يعني ظروفه خلته ينطوي ولا يكون وضعه شكله كأنه تشوفه مو بس محسود، كأنه مدعوم بعد. ما يصير كذي شيخ الله يهداك، تضرب السحر بحسد غير. يبا علاج المس والجن. عزر كل شيء شين بيسويه، يصلح الشين كله، حسد سحر، يبي فلوس وبس. اي هذه 5، هذا 10 دنانير، هذا 15، هذا 3 اشهر ولا 6 عمارات. اي والله سهلة السالفة. شنو بعد عنده؟ اشوف لسه مسوي تنزيل الاموال بالقرآن. هذه بيت المال ما سواها، شو تنزل بالقرآن؟ يبي فلوس، بيجمع. حل المشاكل الزوجية، أنا أقول لك نصيحة، اطلع منها هذه. اطلع منها وخر، وخليك على هذا الحسد والمشاكل الزوجية وتدش بينهم وتحلها. يلا تعال هني. تعال هني عند المحكمة وقف برا. قول لهم حل مشاكلكم، المحامي يطقك، مو الزوج، المحامي يطقك، دير بالك. واخر شيء تسهيل التجارة والتوفيق، يقول مندوب شيخ وعلاج روحاني هذه اخر واحدة هي اللي تلوق لك، تخلص معاملات تجارية. وايد احسن من اللي كتبته، وايد احسن من اللي كتبته فوق، تخليص معاملات. وايد زينة هذه. اما تدش بالسحر وترد المطلقة قرادة. بس خلاص، هذا اخر شيء. هذا رقم الواتساب مال الشيخ يا جماعة، اللي يبي شو اسمه تجارة، شغلات، يوصل اغراض، مندوب، هذا رقم الشيخ، رقم الواتساب. اخر شيء 43 ابوي. وترى الكشف مجاني، نسيت اقول لكم. ايش تكشف؟ تسمع مجاني بس.